السلام عليكم شباب، شلونكم؟ ان شاء الله زينين. وياكم ايفر كابوس وجينا وجايب لكم مقطع جديد. طبعا اليوم مقطعنا game صراحة رهيب بما تعنيه الكلمه، واحلى شيء النهاية كانت النهاية انفلاقيه، squad كامل يعني قتلتهم تقريبا 10 ثواني بالاوم، 10 ثواني تقريبا. فكان game كلش رهيب وعدد كلات هواية وكلات رهيبة وهيك وهكريه يطيرون قتلناهم، يعني game كامل بما تعنيه الكلمه. فبس قبل ما تشوفون ال game خلونا احلى like واشتركوا بالقناة اذا مشتركين، بس خليكم ال game. تعال حاوية، تعال. شو اسمك؟ اسمي كابوس بوبجي. تعال حبيبي، تعال حاويات. الهاكر وتعال طفي الهاكر وتعال. طفي الهاكر، تعال حاويات، تعال. والله سلاح سلاح يا ولد، سلاح ورانا يا ورانا بكل مكان، بس خلينا نلقى سلاح. كله ايكي كله. تعال صعد فوق كلهم. صوت. اريد القاه لانس وين؟ لك ماكو سلاح. اكو بالبيوت. اي بس مطلق المشكلة، مخلص اني. ماكو شكل تليفوني. عنده مسدس ما دروب حلوة. انس وين؟ بس اريد القاه انس. يلا خلينا نفوت الحاويات. يلا انا اريد امسح راسي وموقع. ذاك واحد خرب انه كان كاتله لما وقعت وقعه سخيفة بالغلط. قعدته. اصعد فوق دقيقة. لا ما عليك. لا خلينا نعالج. هكريه شباب. صدق؟ هكريه والله شافني يعني منين افتريت. بابا وقعني. حلوة. هذا واحد بالحياة. تعالوا لا يدمجوكم يا ولد، تعالوا. ولدت حبيبي. اوفا خلينا نقتل واحد عيب. يلا تعال كنت تعال. شباب السلاح ما يطلع تعرف. ملعون ايش تسوي؟ ايش فيك؟ انا قلت لك قبل ما نلعب، قلت لك نفوت نمسح وندوس روس. ايه وبعدين نحول على غير منطقة. صحيح. اكو احد. باقه. ايش قد دمجته؟ خرب عاد والله. دمجته. لا يمس كلهم ضاربي. يا محمد تقول خرب عاد والله سيجيك ايش يسمونه؟ عندنا دليل قاطع جماعة ايفار يكفرون. يعني ما يخافون الله يفتحون هكر. طين طجة طين. هات عندك مسدس. ضرب بالقاع. لا هو بشرفك كذاب. والله شنو والله ذاك هو ضربني وايد فوق اثنيناتهم. لعبة جاي تعلق حيل. هي ذاك نزل ماتهم، جاتهم هناك. قريبين؟ اي على 60 على 60. صفنا. انمي. روحوا لهم ولا لا؟ على 60. اوف مالك ال AK. هي ها علينا رمي هناك. هي هاي شلون دا يشوفك؟ والله ما ادري. حلو هذا اول واحد بي اوم وكروزه يا ولد. اخذت الاوم مو؟ اي ذبيت سكار. شوف drop ثاني وينه؟ وي من يا جهة. بس انتبهت هذا على 60 وين نزل ذاك ال drop الاول؟ لك ذولاك قدام من البيت يا ولد، من البيت. هذا وقع. استنى enemy البيت البانه 350. هذا هكر يا ولد، طلقتين وقع. لا هذا شافكم بطريقة كلش غريبة ما شاء الله. ماشي بجروز طلقتين. انزل حتى ما بدل. وقعت واحد منهم. هذا يعطي هكر. اي مش اقول لك طلقتين وقع. حيجينا حيدخلكم سوي. قعدت ابو دمي. فنش شوي شوي سريع. لك يمشي كل سريع. تقدر تفنش يعني؟ لا. شفته. خرب عرضك. يا ولد بشرفكم بالشوله. ورا هاي العمارة قبالنا، ورا هاي العمارة قبالنا. انا حبش. ورا هاي العمارة. يلا وياك انا بس وين؟ كنا سوي ولد، كنا سوي. لك ورانا. انا؟ اي ابر. ورانا جت سيارة ترى. ورطنا بهالدروبات الجايفه. لك هكريه هكريه. واحد صعد سطح واحد. نزل. وين نزل؟ طلع لك هذا واحد هذا واحد. وقعت واحد من اليد. جماعة البيت جماعة البيت. لك شو ذكر هذولي؟ فنشت عليهم. يا وحش. وقعت اثنين منهم بالبيت. شوف والله ال AK ضد الهكرية مو سلاح. الدمام هذا. اكو صوت يا ولد، صوت يا ولد بهاي الامارة. اكو واحد جوا واحد بذيك الامارة فوق يا ولد. انا خليني ما علي خلاص اكتب فداء. لا لا ما يحتاج ما يحتاج. هاي كيفي؟ دير بالك. يلا هذا وينه؟ مستعجل يا ولد ال zone. ولا اثنين ان شاء الله ان شاء الله. والله صار كتب هنا. ايه لين دروبات. جلد. يا ستار شنو هاي السيارة الطابقة هنا؟ ما طلع احد اصلا. هاي تاليته عافية. بنزين خلص السيارة. دير بالك دير بالك دير بالك دير بالك. انزل هنا انزل هنا. حلوة. وهذا المكان يسمونه بالجملون بالجملون بس اخرى من الله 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 الله. واحد قاعد جاي تعلق اللعبة حيل. بوش شنو مخوي بالسيارة؟ اي خل نروح هسه من وراهم. يلا امشي امشي. سودة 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 سودة. يا طبور معامي شامي. عامي شامي. بعدهم لين بعدهم ما ميتين كليتهم. هسه ما تاكلهم دير بالك. يا ربي يذب عليك. دم اسمح دروب وقع وراي. يا تعال احد يريده. طبعا انا هذا واحد انا واحد هذا مالي شلون وقعته والله. كانت تعلق يمي اللعبة حلو بالاوم. لحظة باي يو جي حاخذ السحولة بالكيس. اوكي. يريد الاي يو جي ياخذه. فيها سكوب 6. فصعد عمي. شنو اللي يعني اسف. انا اعتذر يعني. شنو بالزون انا اسف. خبل. ولا ذاك اي بالبيت بالبيت. تدري شنو؟ اي والله. راح انزل يم ذنيك البيوت. وراهم. هم هذني البيوت على اليسرى؟ اي. team كامل؟ ما ادري. يا انا سيارة يا انا سيارة. بابا ذاك مكمبر صاحبهم صدق تحكي كثير. لا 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 هذا مو هيك مو هيك شباب. خل افنش عليه. يلا فنش افنش. وينه وينه؟ هذا هذاك واحد بالبيت. الله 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 منين حجي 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 وقف. خاف محترف زيادة زيادة. اوه بذاك اقعد اقعد. سحب وش. شنو هاي؟ لا ما ها طلع بيده ها. بشير عزوز؟ لا عزوز لا تبوش قلنا لا تبوش يا عزوز قلنا لا تبوش نحب سوق نحب سوق قلنا. والله ما كنت سالفة. اوه بذاك اقعد اقعد سحب وش. اقعد. شنو هاي؟